شايفين زهرة الشجرة الكاليتوس؟ شكلها بسيط بس بيها فوائد تخبل، مو بس حلوة وريحتها تهبل. هاي الزهرة مصدر مهم للنحل، ومنها يطلع واحد من أطيب أنواع العسل. النحل يحبها لأنها غني بالرحيق، والعسل اللي يطلع منها قوي ومفيد للصحة. وزيت الزهرة يعين على السعال، يفتح النفس ويعقم الجو. حتى بالمراهم والعطور إلها استخدامات قوية. الطب الشعبي ما يستغنون عنها، فيها فوائد للنفس وراحة للبدن.